Commande. تقدروا تعلقوا فيها. السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. الفيديو ان شاء الله اليوم غيكون فيديو متنوع، غادي نديرو فيه جولة ان شاء الله في ايكيا. بقاو معايا باش تشوفوا الجديد اللي كاين وكذلك التخفيضات والميزات اللي كاينين. ال design اللي دايرين هنا صراحة زوين بزاف، اللي بغى يتصور هنايا كيجي يتصور. تحية ديال ليون ديال des vases البنات، دايرين لي 369 درهم. كاين حتى هادو 79 درهم. هاد les cadres كيبقاو ب 44 درهم. بالنسبة للفيديو غادي نحط لكم فقط الجزء الاول. هذا الفيديو حاولت نقسمه على جزئين باش ما يجيكمش طويل وما نطولش عليكم. نخليكم مع هاد الجليسه الزوينة كيف ما كتشوفوا، ال design اللي دايرين فيها صراحة، والالوان زوينين بزاف، والثمن ديالها كيبقى ب 45 الف درهم تقريبا. كاين حتى هاد ال design زوين الصراحة، بالنسبة لي يعني اللي كيبغي الالوان الغامقه شوية. انا كنصور لكم باش تاخذوا فقط افكار، ولا عجبتني شي حاجة اكيد غنشارك معكم الاثمنه ديالها. كاين هاد le fauteuil كيف ما كتشوفوا en cuir، الثمن ديالو كيبقى 22149 درهم. Canapé صراحة زوين، مرافقينو بهاد le buffet هذا كيف ما كتشوفوا. دايرين حتى هاد le rideau ماشي مع le thème ديال ال canapé، حتى les couleurs اللي فيها يعني جا مواتين ال canapé. كاين حتى هاد ال coin café كيف ما كتشوفوا، صراحة style ديالو حتى ال design ديالو جا يعني مع le thème ديال ال canapé كيف ما كتشوفوا اللي صورت معكم دابايا. يعني les couleurs اللي دايرين هنايا جاو مواتيين بزاف مع ال canapé. يعني اللي بغى يصاوب coin café في الدار يقدروا يصاوبوا بهذا ال style هذا. بالنسبة لهادو كاملين كيبقاو يعني je pense يعني des tiroirs هكا اللي بغيتو تكلاسيو فيهم les fruits secs voilà، هما دايرين يعني هذاك الشيء sucré. كاين ثاني هاد البلاكار الا بغيتو تقادو داكشي ديال les assiettes اولا les verres اولا اي حاجة. هنا دايرين les tasses، هنا كيبقاو les rangements، حتى تما الفوق كاينين les rangements. شوف لي البنات هاد la vitrine شحال كتحمق، جاية ب le blanc و ب le noir كيف ما كتشوفوا. صراحة يعني ال design ديالها اولا الديكور ديالها زوين بزاف. الثمن كيبقى ب 25900 درهم، لكن الصراحة يعني هي trop chère، ولكن صراحة تستاهل. انا ديما كنقول اللي بغى تفرج دارها اولا اللي بغى تانسبيرا يعني تشد la décoration تجي ايكيا، صراحة كاين فيها افكار يعني افكار اللي تقدري تاخديهم وتديري design عليهم. بغيت نشارك معكم حتى هاد la table صراحة كيف ما كتشوفوا كتجي زوينة بزاف بهاد ال design اللي فيها، هي en bois. الثمن ديالها كيبقى 3995 درهم، يعني تقريبا 4000 درهم. بالنسبة les dimensions ديالها البنات فيها متر 80 على 90 سنتيم، كيجيو فيها 6 ديال الكراسة كيف ما كتشوفوا. هاد ال vase تا هو ال style ديالو زوين، كيبقى 160 درهم. المهم انا كنشارك معكم هاد الفيديوهات بالنسبة اللي بغى ياخذ افكار. صراحة هنا ايكيا كتعطي افكار يعني الواحد اللي بغى يفرش دارو او يبغى يبدل الاثاث. كاين البنات هاد lampadaire كيف ما كتشوفوا كتجي en doré، الثمن ديالها كيبقى ب 600 درهم. كاينه حتى هادي تقدروا تعلقوا فيها هكا les tasses، الثمن ديالها كيبقى ب 95 درهم. كاين حتى هاد الشباكي كيف ما كتشوفوا، بزاف يعني كيسولوا عليهم، الثمن ديالهم دايرة لهم 219 درهم. كاين حتى هاد les plantes كيجيو en 3، الثمن ديالهم كيبقى ب 50 درهم. كاين حتى هاد les pots ولا هاد les vases، الثمن ديالهم كيبقى ب 40 درهم. وبالنسبة les plantes كاين بزاف ديال الاشكال، كاينين هادو، كاينين هادوك اللي هي، كاين حتى هادو en noir، كاين حتى هاد les sachets الصراحة الثمن ديالهم كيبقى ب 20 درهم، زوينين هكا les rangements كما كتشوفوا. ونكون هنايا وصلنا لنهاية الفيديو. كيف ما ذكرت سابقا هذه فقط عبارة عن الجزء الأول، ونتلاقاو إن شاء الله في ال part 2.